الرواتب ليست بحقيقة، يعني من يقول الراتب 32، من يقول الراتب الحقيقي 12,900. خلي يعلم كل العراقيين، يصفان ضريبة وما اعرف ايش تروح من عنده اشتراك ما اعرف ايش، يصفان 10 ملايين ونص. هذه ال10 ملايين بالله 15 بالشهر انا خلصانه، لانه حقيقة، يعني اقول لك اياها حقيقة والله العظيم والله. اسمع هالحكي، اسمع هالحكي والحكم بعده يكون. خطية البرلمان هم يريد يعيش. اسمع هالحكي والحكم بعده يكون. خطية البرلمان هم يريد يعيش. قالوا 30، ايش قد ترى يكذبون؟ بس 12 مليون، خليهم يزيدون منهن للضرائب طبعا وبخشيش. يا عين الظروف معاكسة وياه، واطفال الوسخ كاتلهم يقملون، ما عندهم خطية الزمن ظالم ليش؟ واطفال الوسخ كاتلهم يقملون، ما عندهم خطية الزمن ظالم ليش؟ والحصة ابد ما تكفي ليجوعون، بس 10 صفت لو ما تكفي العيش. وبنص الشهر يتداين ومطلوب، خطية بنص الشهر يتداين ومطلوب، لأن حاله صعب والوقت فيه تشويش، والمحمول خالي من الرصيد تعيش. لأن حاله صعب والوقت فيه تشويش، والمحمول خالي من الرصيد تعيش. لو راد اتصال يرمش بترميش. حتى الماي حفرة وبير دا يشربون، لأن حتى الإسالة هناك بس ترشيش. أرد أسأل سؤال الشعب ما يهموك، أرد أسأل سؤال الشعب ما يهموك، يا الكرش الكبر يراد لك تفشيش، وسنونك صفر ما ينفع التفريش. والميزانية صارت حلم للي يبجون، والميزانية صارت حلم للي يبجون، بذنك ما سمعت دايرها على التطريش. وينك يا ضمير ايش وقت ويحسون، وينك يا ضمير ايش وقت ويحسون، طاق صوته وصدقك وتقابله بتهميش. فكر يا نايم كافي من البوق، ولك فكر يا نايم كافي من البوق، ماخذها بضحك وتقلد وتحشيش، من تشوي اللحم هم غدا وهم ريوق، من تشوي اللحم هم غدا وهم ريوق، بقي من الاكل للشعب فتشيش. لك من تشوي اللحم هم غدا وهم ريوق، بقي من الاكل للشعب فتشيش. راحت غيرتك بس اهلك الوصلوك، لك دعوة من الفقير تفلشك تفليش. تاكل بس لحم الطيور مسكين، تاكل بس لحم الطيور مسكين، ومكتوب الشعب بس ياكل الريش، مسكين الشعب بس ياكل الريش. مع تحيات الشاعر. عباس العامري.